لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نمشيو نشوفوا هاد لي تورسور بارتيكوليير. غادي نهضروا شويه على التورسور نول، تورسور غليسور، تورسور كوبل، ان تورسور كي كيلكونك. الوغ بالنسبه للفيديوهات السابقه كنا شفنا لا ديفينيسيون ديال ان تورسور، لي زوبيراسيون سور لو تورسور. دابا نشوفوا واحد لي تورسور بارتيكوليير اللي كنقدروا يطيح واحد السؤال يقول لك conclure le nom du torseur. يعني une fois تسمع هاد conclure le nom du torseur ولا يقول لك يعني comment appelle هاد لو torseur، عرف باللي ان راه يقول لك شنو راه يقول لك. راه يقول لك بلي ان خص يكون واحد ثلاثه من هادو، واش torseur نول مستبعد، المهم غليسور ولا كوبل ديريكتومون، غليسور ولا كوبل. الوغ هنا غادي نمشيو نشوفوا ان torseur. دونك ان torseur قلنا كما شفنا ان torseur هو هذا، عنده لا ريزولطونت وعنده لو مومون. وفي لي زوبيراسيون ديال ان تورسور كنت قلت لكم بلي اننا غادي نشوفوا هذاك لانفاريونس اللي حسبناه، لانفاريونس سكالير اللي حسبناه كنا غادي نخدموه. دونك هنا غادي نخدموه. دونك شنو هو لانفاريونس سكالير؟ لانفاريونس سكالير دو تورسور بيان سور راه كاين فيديو كيشرح فيه لانفاريونس. قلنا هو le produit scalaire ديال la résultante fois le moment. Bien sûr le moment, toujours lorsque je parle du moment خصك préciser le point. يعني هو le R scalaire le moment au point A. وقلنا بلي ان l'invariance ne dépend pas du point. C'est-à-dire يجي واحد اخر يكالكولي le moment au point B وبغى يحسب l'invariance غادي يلقاو كيف يعني بجوج، هذا خدم بالA وهذا خدم ب، بالتالي شنو غادي يلقاو بجوج، يلقاو le même invariance scalaire. الوغ ها حنا حسبنا هاد l'invariance scalaire عنده دو كا. هاد l'invariance scalaire I ها حنا حسبناه عنده جوج ديال الحالات، يا اما يكون اي نول يكون اي ايغال زيرو، يا اما يكون ديفيرون دو زيرو. هادو هما الحالات الممكنه اللي يقدر يكون عليهم هاد لو اي، يا اما يكون نول يا اما يكون ديفيرون دو زيرو، puisque c'est un scalaire. هذا لو اي l'invariance scalaire c'est un scalaire. هي l'invariance ou invariant c'est-à-dire ne dépend pas du point. راه جا غير مسميه i égale à 0. هنا i égale à 0 يعني كتقول لي بلي ان le r scalaire le m au point a égale à 0. هنا عاوتاني عندنا ثلاثه ديال الحالات، الا كانوا بجوج يساويو 0، الا كان غير le r يساوي 0، والا كان le moment يساوي 0. الوغ هنا غادي نديفيزيو، عندنا ثلاثه ديال الحالات. الا كان r كيساوي 0 et بجوج يعني et le moment au point يساوي 0 et le moment en général le moment يساوي 0 toujours quel que soit le point quel que soit. صافي شنو كنقول هنايا؟ لو torseur شنو هو؟ un torseur nul. صافي un torseur on dit que le torseur est un torseur nul. اذا لو torseur nul فوقاش كنقولوه؟ لو torseur nul هو اللي يكون لا ريزولطونت كتساوي 0 و لو مومون كيساوي 0. بيان سور هذا ما عندنا ما نديرو به. نمشيو دابا للحاله الجوجه. دونك الحاله الجوجه الا كانت غير وحده فيهم لي نول، c'est-à-dire par exemple ناخذ غير لا ريزولطونت لي نول، لا ريزولطونت égale le vecteur nul et le moment différent du vecteur nul. ما عرفتش علاش كتبت هاد différent يعني oui c'est différent du vecteur nul. différent du vecteur nul. Le moment est différent du vecteur nul. Alors هنايا في هذه الحاله شنو عندي؟ عندي لا ريزولطونت نول. لا ريزولطونت نول شنو هي؟ quel que soit le point Q. يعني هنا le point Q يعني quel que soit le point Q شنو عندي؟ le moment en Q égale quoi؟ égale le moment en P زيد plus R vectoriel PQ. و puisque R est nul alors هذا le terme غادي يمشي 0. دونك هنا شنو كيكون عندي؟ هنا كيكون عندي بطبيعة الحال le moment en Q égale le moment en P. إذا هنا شنو كيكون عندي؟ un champ uniforme. يعني كنقول بلي عندي un champ uniforme. d'accord. هنا عندي un champ uniforme. كيكون عندي un champ uniforme. دونك هذا كيتسمى torseur couple. الحالة ديال torseur couple شكون كيكون عندي un champ
uniforme et un champ uniforme. Voilà un exemple. Par exemple, un champ uniforme, solide en translation. En translation. Bien sûr, en translation, تكون circulaire. Allez, je vous les types de translation. Donc, هنا l'exemple, un solide en translation qui داير ما كاينش اوميغا، يعني ما كاينش اوميغا، ما كاينش واحد لا روتاسيون. alors la résultante ديالو شحال كتساوي 0 في لو تورسور سينيماتيك غادي نشوفوها. دونك هنا غير سجلوها عندكم بلي ان الا كان عندي واحد solide en translation كيكون عنده تورسور ديالو كيكون تورسور كوبل. داكور، عقلوا عليها. solide، هذا solide en translation يعني كيكون عنده لو شون ديالو، le champ ديال les vecteurs vitesse par exemple est uniforme. صافي، le champ de vecteur vitesse est uniforme. ناخذ الحاله الثالثه، الا كانت le r différent de 0 يعني différent du vecteur nul ou le moment كيكون nul et le moment égale le vecteur nul. ماشي le moment bien sûr égale le vecteur nul، ولكن هنا كنقولوا بلي ان على الاقل نقطه واحده il existe غير واحد le point ولا tel que quoi tel que le moment dans cet point كيساوي 0. غير le moment في واحد le point كيساوي 0. par exemple في هذه الحاله شنو عندي؟ غادي تكون عندي quel que soit le point Q، عندي le moment en Q شنو كيساوي؟ كيساوي la résultante اللي هي différente de 0 vectoriel PQ. عاودت بيان سور. دونك هنا شنو هذه؟ كتكون عندي روتاسيون. هذه راه سي ان فيكتور، ولكن راه كيكاركتيريزي لنا لا روتاسيون ديالنا اوميغا فيكتوريال باغ اكزومبل شي حاجه. دونك هنا شنو كنقولوا؟ هنا كنقول بلي انه سي ان غليسور، سي ان تورسور غليسور. دي غليسور يعني بارفوا تقدر تسميه تورسور كوبل ولا غير كوبل ولا تورسور غليسور ولا غير غليسور. داكور، نسميوه ان تورسور غليسور. un torseur glisseur. L'exemple, par exemple, la rotation d'un solide autour d'un axe. Bien sûr, la rotation d'un solide autour d'un axe. Ça fait autour d'un axe. La rotation d'un solide autour d'un axe. Ça fait هذوما الحالات اللي كاينين. كاينه التورسور نول، تورسور كوبل et تورسور غليسور. نمشيو دابا للحاله اي ديفيرون دو 0. بور اي ديفيرون دو 0 يعني كتقول لي بلي ان ار ديفيرون دو 0 وكتقول لي بلي ان لو مومون اي ديفيرون دو 0 يعني لو فيكتور نول. شنو هذا؟ سي ان تورسور كالكونك. هذا هو لو تورسور كالكونك. وشنو هو ان تورسور كالكونك؟ ان تورسور quelconque, un torseur quelconque. Bien sûr, le torseur quelconque, شنو هو؟ ما هو إلا un torseur كيساوي torseur glisseur plus torseur couple. ما كيساوي لي le torseur glisseur plus le torseur couple هو le torseur quelconque. غير في هذا باش تفهموها وباش تعقلوا عليها، الا كان لانفاريون سكالار ديفيرون دو زيرو باغ اكزومبل هذا هو لو تورسور اللي عندكم ياك، نقدر نكتبو على هذا الشكل في لو زيرو في لو بوين ا بلس هنا زيرو. صافي، يا هذا هو ان تورسور كيلكونك. هذا شنو كيساوي؟ هذا شنو هو لو كوبل. هذا ماشي لو كوبل، وي سي لو كوبل. نو ماشي لو كوبل، هذا لو غليسور وهذا لو كوبل. صافي، لا سوم ديالهم هو كتعطيني كيلكونك، كتعطيني ان تورسور كي كيلكونك. صافي، دونك لو تورسور كيساوي لي ان تورسور كيلكونك يساوي غليسور بلس ان كوبل. هما هادو هما الحالات اللي كاينين. الا كان دونك نتوما كتحسبوا هاد لانفاريون سكالير وكتشوفوا الا كان لا ريزولطونت نول و لو مومون ديفيرون دو زيرو كتقول ان تورسور كوبل. واحد لو بوين كيت انولي فيها لو مومون الوغ سي ان تورسور غليسور. الا كانوا بجوج نول هنا لو تورسور اي نول. الا كان لانفاريون سكالير ديفيرون دو زيرو الوغ سي ان تورسور كيلكونك.
اللي هما لاسوسياسيون ديال دو تورسور، لو تورسور كوبل بلس لو تورسور غليسار. اتمنى ان تكونوا استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسوني من صالح الدعاء. الله يجازيكم بخير، وان شاء الله غادي نمشيو للفيديو المقبل ان شاء الله اللي هو ندخلوا للكور يعني لو شابيتر نيميرو 1 لا سينيماتيك دو سوليد انديفورمابل. السلام عليكم.